السلام عليكم الدراري، معكم خوكم اشرف. فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم غادي نشرح لكم واحد المشكل كيوقع فيه بزاف الدراري، هو كيكون عندهم الزيت ما طالعاش، يا اما ال culasse مزيان ولا كيتضرب لهم في البروكان بزاف د المرات، كيكون تقرقب ديما هو البياله واكله العصا. السبب كتكون البومبا، ها هي البومبا راهي تحت من l'embrayage، راه فايتين حليناها شحال من مره، المهم ما غاديش نشرحوا عليها. وكاين واحد السبب اخر كينساه شحال من واحد، كيبغي يركب وكينساه. عندك جوج احتمالات: الزيت فاش كتخرج من هنا، ها هي البومبا كتدفعها، كتجي لها الثقبه هادي، هاي كتشوف هنا، هادي نشوفو شي هاد الثقبه هادي هنا كتخرج من هنا، النص كيطلع هنا مع السيلندر. ها انت هنا كيدخل من هنا وكيطلع مع السيلندر من هنا، والنص الاخر كيخرج وكيجي للطاسه هنا، الطاسه اللي كتكون مغطيه المسائل، باش كيدخل في الثقبه هادي. ملي كيدخل في الثقبه هادي كيمشي مع هاد العين، ها هي حتى لهنا، كيجي لهاد البياسه هادي. الا نفختي هنايا غادي يخرج الهواء هنايا بحال هكا. غادي نسد هادي، المهم راه كيخرج الهواء من هنا، باش هادي كتكون en face لهاد البلاصة هادي هنايا في وسط هاد البياسه اللي كتفرق البياسك. فاش كدوز ال vitesse كتحيدها بحال هكا، كاين واحد ال ressort هنايا، ال ressort وهاد الباك، هاد ال ressort كيكون هنايا فوق من البياسه باش كيعطي الزيت نيشان في البروكان و l'embrayage. من هنا تجي الزيت ومع داك الدوران ديال l'embrayage كيتشتت داك الوسخ هنا وكيلصق، وكدوز الزيت مصفيه لداخل. هاد البياسه هادي شحال من واحد كينسى ما كيديرهاش، هاد الركبة راه غيديماري الموتور عادي وكلشي، ولكن الا ما ركبتيهاش راه غيديماري الموتور عادي ما غتلقاش مشكل، ولكن دوزي شي ايامات غيمشي يكفي البروكان، ماشي بزاف ما غيطولش. ضروري هاد البياسه هادي هنا كتكون هنا كيف قلنا، كتدخل هنا وكتحط القطعة ديالك هكا هكا كتمشي. يعني هاد الحفاري هادو اللي هنايا راهم فاصل هاد البياسه اللي هنا. وبقى عندك واحد المشكل اخر، هاد البياسه هادي خاصك تحيدها تقلبها تشوف واش البلاصة ديالها منقيه. هاد البلاصة هاد الواد هذا اللي غادي حتى لهنا واش نقية. كيفاش غتحيدها؟ غادي تجي لهنا يا اما 13 يا اما 14. انا راه حليتها، غنحلها غير بيدي. غتحلها بسارو 13 ولا 14. كاين rondelle وكي كيكون واحد ال joint هنايا torique ديال البلاستيك تنبدلو نيت، راه حيدتو قبيلة، غتلقى واحد ال joint تما وغتدفعها غتطلع. هاد البياسه هي ال réglage ديال l'embrayage، وهي في نفس الوقت كتريغل l'embrayage وال vitesse واش قاصح ولا رطب، وهي اللي كتحكم في الزيت اللي كيدخل للبياله لهنا، حيت هادي كطيح en face مع هادي. ها نتوما هاد الحفيرات هاد البيات هادو اللي هنا كيتحطو هنا، وهاد التقيبه كتكون en face لهادي مع ال ressort باش كتدفع الزيت. انت غادي تحل حتى هادي هنا، هادي حله، ما بغيتيش تحلها ما تحلاش. المهم كما كتشوفوا هذا هو ال réglage ديال l'embrayage فاش كتدور بالطورنوفيز هنايا، يا اما كتخرج هاد البياسه يا اما كتدخل. الا لاحظتي هنا كاين واحد الثقبه صغيرة، ها هي هاد الثقبه صغيرة، شحال من واحد كتخنق عنده، هي اللي كتسبب ليه في هاد المشكل كامل. كما شفتوا راه الثقبه غير صغيرة، ها انت غير صغيرة ماشي، وكتخرج لهنا، غتنفخ فيها مسرحه مزيانه ما كاينش مشكل. بالنسبة لهادي ديما الا كنتي حال الموتور ولا الماكينة قلب معاك هاد البلاصة هادي ديما. والبومبا تيغسل هنا، البومبا راه déjà غاسلها ما عندي لاش نحلها. هادي تقدر تسبب لك في مشكل كبير. وغتجي لهنا كما شفتوا هاد البياسه هادي راه كاين واحد الثقبه هنايا، شوف واش غتبان لك، ها هي هنا كتبان هادي اللي هنا، واحد الثقبه صغيرة هنايا هي كاينه تما. هاديك اللي كتجي en face مع هادي كتحط مع هادي باش كيخرج الزيت من هنا كيدخل وكيخرج هنايا. حتى هي غتنفخ فيها بحال هكا تشوف القضية واش مزيانه. صافي الامور مزيانه مسرحه، ديك الساعة تسد شغلك ما تخاف من والو. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم على هاد البياسه هادي. ديما قلب اللي عنده المشكل ديال vilebrequin ولا disque، كيمشي ويقلب هاد البياسه هادي، راه من هادي كيكون المشكل. وتهلا.